اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وخيرا واسعا وحلالا مباركا. اللهم افتح لنا من خزائن رزقك وبركاتك وخيراتك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك الغنى ونعوذ بك ربنا من الفقر. اللهم اجعلنا عند النعماء من الشاكرين، وعند الضراء من الصابرين، برحمتك يا أرحم الراحمين.